الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. ما شاء الله. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور. ما شاء الله. المصور له الأسماء الحسنى المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ما شاء الله.